لو كان نويت الغدر خاوتي نوري لكم غير حاجه واحده وما نزيد نوري والو من وراها. ياسين, le fait que لا لا، نوري، خليني نوري لها. حلها الله باين كلش ياسين. نوري لها غير حاجه واحده، نوري للناس حاجه واحده وما نزيد نوري والو. حاجه واحده نوريها للناس يشوفوها بعينيهم باش الناس تعرف وتفهم واش كاين. هذه normalement واش راح ندير ما يبانش وما نحطوش، mais خاوتي لو كان جيت ناوي الغدر ما نديرش لقطه كيما هذه. هذه يما، هذه يما اللي جابتني، اعز انسان عندي في الدنيا، فهمتوا؟ هذه اعز انسان عندي في الدنيا. عرفتها بها، عرفتها بيما وخليت يما تهضر معاها، ولات مره على مره يما تعيط لها وتسقسي عليها: الو فاطمه، واش راكي لاباس؟ وهي تعيط لها وتقول لها واش راكي لاباس. اللي ناوي الغدر.